السلام عليكم خوتي خواتاتي، لاباس عليكم بخيرين؟ اموركم بخير؟ طويراتكم على خير. كما العاده فيديو جديد ومع طويرات جداد. معكم خوكم سفيان بورد، وكنتمنى انه هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا باللايك وبلي كومونتير. في حالة ما اذا كانت ملاحظه او نصيحه او انتقاد فمرحبا، اي كومونتير مرحبا به. بالعكس هادشي كيشجع وكيحفز، سيرتو كاع لي كومونتير كانوا بوزيتيف صراحة. وتا بالنسبة للمكالمات الهاتفية اللي تلقيت ولا الرسائل، صراحة كانوا محفزين ومشجعين ليا باش نزيد نجتهد ونزيد نقلب على طويرات يكونوا نقيين باش نقدمهم للاخوان. وكما كتشوفوا اليوم جبت لكم طويرات من فصيلة الفيشر الاوبالين، شي حاجة نقية اللهم بارك. ما نهضروش، راه لا كاليتي كتبان في الفيديو. وكنتمنى ربي انه يقدرني ونبقى ديما نجيب طويرات في هذا المستوى، واخا صعيبه شويه لانه باش تلقى واحد الطيور اللي كتكون مزيانه ونقيه، وهذه خصك واحد المجهود وكتقلب وكتحاول تجتهد. وانما الحمد لله، فاش كتسمع ديك الله يرحم الوالدين وكيعيط لك شي اخ كيقول لك خويا شكرا، ديك الكوبلي اللي ديت راها نقيه، راها خدمت ليا، راها مبيضه، هذاك الشيء هو اللي كيفرحني اكثر. لانه في هذا المجال راه اجر واجره، راك انت كتبيع وتشري، وانما راه حتى الاجر كطمع فيه، حيت فاش كيرحم لك بنادم والديك راه شي حاجه كبيره بالنسبه لي انا. لذلك ديما كنقدم الاخوان ما هو افضل. والاخوان اللي كانوا معايا وراه باقيين معايا لدابا، كنا في واحد المجموعه ديال سميتها المزرعه السعيده، راه بعت فيها واحد العدد مهم ديال الكوبلات. والحمد لله اللي بعت لي كيعاود يتصل وكيعاود يشكرني وكنوليو اصدقاء. ودابا راه هما معايا في هاد القناة اللي درت، وباقيين كيتصلوا. كاين اللي بغى يزيد كوبلا، كاين اللي باغي وليد للدريساج. وبهاد المناسبة كنقول لكم كاينين وليدات للدريساج، شي حاجة نقية. وكاينين كوبلات، مي كل حاجة غتجي بوقتها. المهم دابا راه الكوبلات ديال اليوم هما هادو، كاينين 4 الكوبلات. ما بقى لهم والو يوجدوا، هانتوما كتشوفوا فيهم. اللي بغى شي حاجة مرحبا به، يتصل بيا على رقم الهاتف وما يكون الخير ان شاء الله. وهذا مكان كنشكركم وكنتمنى انكم ديروا جيم الفيديو اللي عجبكم. والسلام عليكم ورحمة الله.